ما نمدهالوش. وعلاش؟ Parce que ماشي خدام، ما يقدرش يقومها، يديها باش يمرمدها، c'est pas la peine. مع الاول يقولها ندير لك وندير لك وندير لك، ومن بعد يديها يديرها مع يماه في بيتو كوزينه، عيشي ولا موتي. Non, y a un minimum، un minimum. راجل انا باش يجي يخطب بنتي déjà لازم يكون لابس سروال بالسبته وصباط ب les chaussettes، ويجيني راجل، ماشي يجيني لابس basket ولا صباط بلا تقاشر وسروالو طايح على روحو، on le refuse. حنا بكري كان الراجل يجي يخطب خدام، même عنده بيت مع يماه وباباه، بصح خدام عنده شهريه. هذا يجي بلا taille، زيد له ال costume ونعطي له بنتي. ما كاش. كيما اللي يجي يقول لي انا جاو قالوا لي نعطيهم بنتي، بصح العرس يديروا العشاء. قلت لها انا العشاء نديروا للميت، بنتي راح تزوج ما نعطيهاش بالعشاء، نعطيها بعرس يعرسها.